السلام عليكم إخواني الطلبة أخواتي الطالبات. مرحبا بكم في فيديو جديد من السلسلة اللي خصناها باش نفسروا وباش نشرحوا كل ما يتعلق بمذكرة التخرج، يعني الميموار، وحتى التقرير التدريب التطبيقي أو بما يسمى بالفرنسية لو رابور دو ستاج دو فان ديتود. إذا بعد ما شرحنا في الفيديو السابق الطريقة المثلى التي يجب بها اختيار الموضوع ديال البي اف او، يعني من شنو هي احسن طريقه باش اني نختار الموضوع ديالي ولا لو تيم ولا لو سوجي ديال بي اف او. اليوم قررنا نديرو فيديو جديد اللي غادي نخصو ان شاء الله باش نشرحوا الفرق ما بين الرابور دو ستاج والميموار، حيت لاحظنا بزاف ديال الطلبه كيديروا واحد الخلط كبير، و لو رابور دو ستاج و لو ميموار اولا تقرير التدريب التطبيقي ومذكره التخرج عندهم واحد شويه د الفرق. اذا قبل ما نبداو ان شاء الله في الشرح ديال الفرق اللي بين هاد المفاهيم، بغيت ندير واحد التذكير خفيف الطريقة اللي يجب بها اختيار، عفوا، الطريقة المثلى الذي يجب بها اختيار الموضوع المناسب للبحث ديالك ان شاء الله باش تفوق. اذا اخواني الطلبة، الطريقة هي تسول نفسك اول حاجة هاد الاسئلة اللي غادي نطرحهم عليك. خاصك تسول راسك المجال اللي كترتاح فيه، واش كونطابيليتي، واش ماركتين، واش ماناجمنت، واش لوجيستيك، واش كوميرس. شنو هو المجال اللي انت كترتاح فيه وكتبغيه، وشنو هو المجال اللي غادي تقدر انك تكمل فيه. يعني الا كان المجال اللي كيعجبك هو الكونطابيليتي، فالاجدر بك انك تختار موضوع فيه. اما اذا كان المجال ديالك ولا الاهتمام ديالك في التجاره، يعني فبالاحرى انك تختار الموضوع ديال اللي يكون قريب للتجاره، مثلا الكوميرس انترناسيونال، مثلا لي كوميرس، بحال هاد المواضيع اللي كاينين ديال الساعه ديال لاكtualité. اذا هادشي غادي يسهل عليك بزاف المأمورية. مثلا الا وصلتي لا ريداكسيون ما غاديش تكون بلوكي، ما غاديش تكون ليميتي. يعني هاد الموضوع غادي يكون كيستهويك وتقدر انك تكتب فيه بواحد الاريحيه تامه. وحتى الا كتبتي في السوت نوت قدام لو جوري ولا قدام لونكادرون ديالك، فاش غادي تهضر على السوجي ديالك غادي يبان واحد الاهتمام ديالك، غادي يبان بانك متمكن في السوجي ديالك، حيت انت باغي تخدم فيه. كيقول لك المثال بالدارجه المغربيه: اذا كنتي كتبغي داكشي اللي كدير غادي دير داكشي اللي كتبغي. وهذا المثال هو اللي بغيتكم تخدموه وتستعملوه في لا ريشيرش ديالكم ديال ان بون سوجي دو بي اف. اذا بعد ما سولتي راسك هذا السؤال، يعني المجال اللي كتبرع فيه وكتبغيه وكتحبه، دابا غادي تسول راسك شنو هو لو سوجي اللي فعلا كما في الاول اللي كتبغيه واللي في لاكtualité، يعني شي حاجه موضوع الساعه. هاد الميساج. اذا نشوفوا الموضوع ديال لاكtualité، مثلا لاكtualité حاليا الا كنتي غادي دير ان ميموار، كنشوفوا بلا مثلا لاشين دايره واحد التوسع جغرافي كبير في نطاق هذاك الا كتسمعوا به لا غوت دو لا سوا، يعني طريق الحرير الجديد، طريق الحرير. كاين عاوتاني بالنسبه الا كنتو عاوتاني في لو كوميرس انترناسيونال، العلاقات الدبلوماسيه، غادي تشوفوا مثلا التوجه ديال المغرب نحو افريقيا جنوب الصحراء. مثلا غادي تشوف مثلا في البلد ديالك هذا المشكل، ماشي مشكل انما واحد لو بروجي ديال لو فينانسمون ديال لي جون. هذا سي ان بروجي داكtualité تقدر تهضر عليه، تهضر على مثلا لونتربرونيا فيمينين، ولا لونتربرونيا عند لي جون، ولا لونتربرونيا عند لي زيتيديون. كيفاش ان اتيديون الا خدا الدبلوم ديالو يقدر انه يكون ان اونتربرونور، يدير واحد لابواط ديالو. ومثلا كنتي غادي توجه لي بونك، شنو هما لي ميزور اللي تقدر لا بونك انها تعطي دي كريدي لهادوك الناس. يعني بحال هاد المواضيع ديال لاكtualité، مثلا العالم بأسره متوجه نحو تو سكي فيغ. مثلا مؤخرا تطلق واحد لو بروجي في المغرب ديال لا فيزيون 2020 2030 اللي متعلقه بالفلاحه اساسا، ومتعلقه بتو سكي تو سكي غرين، تو سكي فيغ. يعني بحال هادشي الفلاحه الخضراء اللي كتحافظ لنا على البيئه دون بار، وكتزيد لنا المردوديه
ديال المنتجات الفلاحيه. كاينين بزاف ديال المواضيع اللي انك تقدر تهضر فيهم. تقدر تهضر على لي فينانس بوبليك كيتبدل كل عام. تقدر تهضر على مثلا لي بروبليماتيك اللي كيوقعوا مثلا بالنسبه لي زونتربريز صغار ما كياخدوش دي مارشي. هذا حتى هي واحد الاشكاليه اللي تقدر انك تجاوب عليها في لو ميموار ديالك ولا في لو رابور دو ستاج دو فان ديتود. يعني خاصك دير في بالك دير شي سوجي اللي يكون داكتواليتي، ولكن خاصك تاخذ بعين الاعتبار ان هذاك السوجي تلقى فيه جميع، سمحوا لي هذا الميساج ديما كيطلع، خاصك تشوف السوجي اللي غادي تلقى فيه البوكيناج، غادي تلقى فيه اون ريفيو دو ليتيراتور، غادي تلقى فيه اون بيبليوغرافي تري ريش، يعني غادي تلقى فيه الكتوبه ولوفراج باش انك دوكيومونتي عليهم. يعني لي ريسورس بيبليوغرافيك موجودين. ان شاء الله غادي ندير لكم ان فيديو اكسبليكاتيف تعرفوا منين تقدروا انكم تجبدوا المعلومه، يعني دي زوفراج، دي ريفيو دو ليتيراتور، مثلا دي كولوك، دي بوبليكاسيون. كل شيء هادشي ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نهضروا فيه واحد الفيديو ان شاء الله واحد اخر. اذا اخي الطالب اختي الطالبه، لو مارياج يعني هاد الزواج ديال هاد لو تريبلي ولا لو كوادروم ديال هاد لي كيسيون غادي يعاونك انك تختار ان سوجي. ولا عندك اي حاجه، اي مشكل، اي بروبوزيسيون بغيتي تسولني عليها، مرحبا حطهم في الكومونتير، مرحبا على راس العين. غير بغيت نشير لواحد القضيه، من الاحسن انك قبل ما تواجه لونكادرون ديالك وجد اون بروبوزيسيون دو سوجي. يعني سير ريح في داركم وخدم على وليداتك وقلب على ان سوجي، ان تري بون سوجي، او على الاقل اون بروبوزيسيون دو 20، بزاف 20، المهم 10 بروبوزيسيون، 10 ديال لي بروبوزيسيون سي لارجومون سوفيزون، وتبروبوزيهم على لونكادرون ديالك. يعني تشوف مثلا لي سوجي داكتواليتي واللي كتبغيهم وتقدر انك تعطي فيهم. وحتى كيف ما شرحت لكم في لا فيديو الاول، خاصك تشوف لوبجيكتيف ديالك. الا كانت الخدمه خاصك تمشي لشي سوجي اللي غادي يعاونك انك ديكروشي ان بوست. الا كان لوبجيكتيف ديالك هو انك تكمل القرايه ديالك في الماستر، فيجدر بك انك تشوف ان سوجي اللي يقدر يعاونك في لا سيليكسيون بور لي ماستر، حيت لي ماستر ضروري ومؤكد انهم كيسولوك في لي زونتروتيان على شنو هو لو بي اف او ديالك. خاصك تكون ضابطو وعارفو. وهنا غادي نرجعوا للنقطه الاولى اللي ذكرنا عليها، انك تكون كتبغي الحاجه، دير الحاجه اللي كتبغي، غادي تبغي ديك الحاجه اللي كدير. وهنا غادي يبان ديك لونتوسيازم، هذاك الاحساس بانك متمكن بالسوجي ديالك في لي زونتروتيان اللي غادي تدير من بعد. اذا الاسئله طرحتيهم على نفسك غادي تعرف لي بروبوزيسيون دو سوجي. وبغيت نشير لكم كذلك انني وضعت في لاباج كيف ما وعدتكم في الفيديو اللي قبل بزاف ديال لي بروبوزيسيون بالعربيه بالفرنسي، بالنسبه للناس ديال الكونطابيليتي، بالنسبه ديال الناس كوميرس، بالنسبه للناس ديال الماناجمنت، بالنسبه ديال جميع الاختصاصات. كيف ما كانت حطيت لكم على الاقل واحد العشرة ولا 12 سوجي من كل ديسيبلين. اذا ما تنساش انك توجد واحد النبذه على هذا الموضوع. يعني كيف ما قلت لكم واحد لا بروبوزيسيون لا ريفي دو ليتراتور، يعني البوكيناج ولا البيبليوغرافي، وتقترحها على لونكادرون ديالك باش يوافق عليها. حيت في اخر المطاف راه هو اللي غادي ينقد لك على البحث ديالك. لذلك خاصك ديما تخليه زعما او كورون دو ليطا دافونسمون ديال البروجي ديالك، رد البال ديالك انك تكون ضابط الامور ديالك. يعني البحث ديالك خاصو يكون بيان سوليد اي بيان كونسوليدي. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. والاشكاليه حتى هي تكون موضوعاتيه، يعني موضوعيه، غادي تجاوب عليها في لو بروجي دو فان ديتود ديالك. ان شاء الله البروبليماتيك غنخصو ليها واحد لا فيديو كلها باش اننا نشرحوها ونبسطوها للناس، حيت شحال من واحد مازال ما فهمش شنو هي لا بروبليماتيك او الاشكاليه. ان شاء الله نخليوها الفيديو الماجي ان شاء الله باش نديطايو فيها مزيان. اذا ندوزو دابا للفرق ما بين تقرير التدريب التطبيقي او لو رابور دو ستاج دو فان ديتود ومذكره التخرج. دابا غادي نعرفوا الفرق بيناتهم. كي قلت لكم بزاف ديال الطلبه كيخلطوا بيناتهم، ما كيعرفوا واش يديروا رابور دو ستاج دو فان ديتود ولا ميموار. شنو الفرق بيناتهم؟ ان شاء الله كيف ما كيقول المثل بالعربيه،
كل يصب في نهر واحد. إذا كلنا كنعرفوا أن بحث الدراسة كيمثل واحد النقطة كبيرة من نقطة الدبلوم. على حسب لا فورماسيون، مثلا في لو سيكل يونيفرسيتير الا كنتي مثلا في اون ليسونس بروفيسيونيل، راه لو بي اف او سي ان بحال قلتي سي ايكيفالون لواحد 3 موديول، يعني كيشكل النقطة ديال 3 ديال الموديولات. بالنسبة الا كنتي ليسونس فوندامونتال راه واحد ليكيفالون ديال 2 موديول لا يستهان به. اما بالنسبة لو كنتي ماستر فراه ليكيفالون ديال ان سيمستر على قدها، يعني أسدس بأكمله. لهذا خصك انك ترد البال مزيان وتعطيه الحق ديالو، يعني بخوني لي شوز او سيريو الدراري. اذا دابا نمروا للفرق ان شاء الله. لو رابور دو ستاج دو فان ديتود او تقرير تدريب تطبيقي عفوا، il concerne les formations professionnelles، يعني هو يهم لي فورماسيون بروفيسيونيل. بحالاش؟ بحال لي ليسونس بروفيسيونيل ils sont sanctionnés par un PFE، يعني ضروري خاص يكون ان ستاج دو فان ديتود. باش انك دير بي اف او ديالك خاصك ضروري انك تفاليدي ان ستاج في ان ايتابليسمون داكاي كيف ما كان، سوا بوبليك سوا بريفي سوا كوبيراتيف سوا انتربريز سوا ملتي ناسيونال. اللي كان بي تي اس دي يو تي مثلا تا هو ils sont sanctionnés par un stage de fin d'études. un DTS diplôme technicien spécialisé كذلك خصهم يديروا واحد لو ستاج. حمقاتني هاد لابول. وحتى لو ماستر عفوا ماشي لو ماستر دو ريشيرش انما لو ماستر بروفيسيونيل، سمحوا لي بروفيسيونيل، حتى هو كيهم لو ستاج دو فان ديتود. يعني ضروري ومؤكد انك دوز لو ستاج دو فان ديتود وعلى حسب لا فورماسيون ديالك. بحال مثلا لي زيل بي ولا البي تي اس ولا الدي يو تي ولا الدي تي اس، يعني لو سيكل يونيفرسيتير الاول، يعني ما قبل الليسونس وفي الليسونس غالبا لو ستاج ما كيتجاوز شهر. اما بالنسبه للماستر بروفيسيونيل راه ستاج كيكون ما بين 3 شهور حتى ل 6 شهور، وكيف قلت لكم كيعادل أسدس بأكمله. بالنسبة لو رابور دو ستاج دو فان ديتود il est plus spécifique، يعني il est fin ومرتبط بواحد الحاجة ديطايي بزاف. مثلا انا نعطيكم اكزومبل ان شاء الله، راه درت لكم دي زيكزومبل ديال دي بروجي دو فان ديتود وكانوا اوبليجي عليهم انهم يديروا ستاج في ان ايتابليسمون داكاي. الحاجة الثانية الفرق الثالث انه سي دو براتيك، يعني كتشوف واحد لو سوجي اللي انت غادي تخدم عليه. مثلا نهضروا على ليلابوراسيون دان، مثلا l'élaboration, je dis n'importe quoi, l'élaboration مثلا l'élaboration ديال la GPEC. GPEC كيف ما كتعرفوا c'est un concept كاين في l'RH les ressources humaines، يعني la gestion prévisionnelle des emplois et des compétences. كيفاش اننا نجيريو هادوك لي ressources humaines ديالنا في l'entreprise en prenant en considération les compétences ديالهم نزيدوهم، يعني نديرو لهم لي فورماسيون، نديرو لهم une adéquation par le poste، une gouvernance مثلا. يعني هاد لو تيم تقدر انك تخدم عليه في اون انتربريز اللي ما كديروش. كنعرفوا بان لي زونتربريز ماروكين و بلو بريسيزيمون دوك اللي كاينين في اللي كاينين ماشي في البؤر مثلا قنيطره الرباط كازا، اللي كاينين مثلا في مدن صغار، ما كنظنش انهم كيلتزموا بهذه القضيه ديال لا جيستيون بريفيزيونيل دي زومبلوا اي دي كومبيتونس. انت كطالب قريتي هذا الشيء خاصك تستعملو في البي اف او ديالك الا كان في جيستيون في الاي اش، وتوجد لهم اون ايلابوراسيون ديال هاد لا جيستيون هاد لو تيم وديرو في لونتربريز وتخدم عليه. يعني سي دو براتيك،
كيفاش انك توجد لي فورماسيون، كي سون لي فورماسيون اللي غادي توجد لهادوك الخدامه اللي كاينين في لونتربريز، quel est le coût de la formation اللي غادي دير، واش une formation au sein de l'entreprise ou la outside يعني برا ديال l'entreprise. هذيك لا فورماسيون est-ce qu'elle sera مثلا لا ديوغي ديالها غادي تكون سيمانه شهر كيف ما كانت، وكيفاش غادي ايفالوي ديال لا فورماسيون واش استفدوا منها هذوك الخدامه ولا لا. غادي تشوف لو روتور ديال لو روتور سور انفستيسمون، حيت سي ان انفستيسمون راه خلصت لونتربريز الفلوس. اذا هذا سي دو براتيك، غادي تمشيو تحول واحد السوجي واحد لو تيم اون براتيك. مثلا بالنسبه لا كونطابيليتي، واحد لونتربريز اللي كدير مثلا لا كونطابيليتي جينيرال، مثلا اون انتربريز فاميليال، واحد الاس ا ار ال، انت غادي تقول ليها بلا لاكتيفيتي ديالك ال نيسيسيت واحد لا كونطابيليتي اناليتيك. انا غادي نعاونكم كطالب باش ديروا لا كونطابيليتي اناليتيك au sein de votre entreprise. Pourquoi؟ يعني انت غادي تاكسبليكي في هذا لو ستاج لو رابور دو ستاج ديالك بان لا كونطابيليتي اناليتيك الي بلو ديتايي. تقدر تعرف مثلا لي كو لي او برودكسيون، فهمتي بزاف ديال الحويجات. يعني صافا غادي تعطي واحد الاضافه. هنا ديما كنهضروا على لا فالور اجوتي ديال ليتيديون au sein du stage ou au sein de l'établissement d'accueil. Idem, le rapport de stage, il est lié à l'expérience vécue dans l'entreprise. يعني انت كتشرح وكتوجد l'expérience اللي درتي كيف ما شرحت لكم انت في au moment de la soutenance ولا au moment ديال le rapport. كتقول بانك مثلا وجدتي لو جور جي لونتربريز في واحد الحاله كيف ما كانت اكس، مثلا ما عندهاش لا كونطابيليتي اناليتيك، وانت درتي واحد لو ترافاي زعما تو دولون لو ستاج ديالك في الشهر كامل، واخا الشهر ما غاديش يكون كافي بيناتنا، انما على الاقل انك وجدتي واحد ليلابوراسيون بروفيسيونيل باش انك توجد لا كونطابيليتي اناليتيك وتشوف لي ريبيركوسيون. يعني شنو هو لو روتور سور هذاك الشيء اللي درتي نتايا في لونتربريز، شنو هو التغيرات اللي وقعوا لونتربريز من بعد ما دخلتي عليها انت كطالب، او على الاقل نصحتيهم شنو هما التغيرات اللي وقعوا في لونتربريز. يعني ولاو كيعرفوا لو كو دو برودكسيون، ولاو كيعرفوا بشحال كتقام عليهم السلعه، بشحال هادي اون ديتاي، وقدروا انهم يمينيميزيو مثلا لي كو. هذه واحد الحاجه اللي تقدر انك تخدم عليها. اذا لو رابور دو اكسبوزي اون ميسيون ريال، كيف ما قلت لكم واحد لا ميسيون ريال، وكيف ما شرحت لكم في الفيديو اللي من قبل، ماشي ستاج انك تمشي وتريح وتبقى تتفرج في عباد الله كيخدموا وانت مريح، يا اما مقابل فيسبوك ولا واتساب، او لا على الاقل كيجيو كتقول لك فلانه ولا لو ميتر دو ستاج ولا السيده اللي كاين معاها نتايا عافاك جيب لي قهوه ولا عافاك دير لي فوتوكوبي. لا، راه خاص اون ميسيون ريال، يعني يكون عندها واحد الاثر ايجابي. ديما صدعتنا هاد لابول، ديما تسول راسك شنا هي لا فالور اجوتي اللي غادي تضيفها في هذاك ليطابليسمون داكوي. يعني ديما ردوا البال انكم ديروا ان ستاج فونكسيونيل، ان ستاج اللي غادي تمشيو و vous allez exposer هذاك الشيء اللي قريتوه tout au long les années ولا لو سيكل يونيفرسيتير ديالك، سواء كنتو ليسونس، سواء كنتو ماستر، سواء كنتو دي تي اس، اي فورماسيون دوزتو، هذاك الشيء كامل اللي قريتي خاصك توجدو وتحطو على امر الواقع في هذاك لو ستاج ديالك، ديرو اون براتيك. هنا هو الفرق اللي كاين عندنا في لو ستاج دو فان ديتود. يعني بوغ ريكابيتولي باش ندير واحد الخلاصه، لو ستاج دو فان ديتود مرتبط اساسا بواحد ليطابليسمون داكوي. لو سوجي ديالك خاصو ضروري يصب في هذاك لو ستاج. الا كنت غادي ندير ان سوجي في الكونطابيليتي خصني ضروري نمغيه باغ ان ستاج في لو سيرفيس دو كونطابيليتي في اون انتربريز اكس. الا كنت غادي ندير ماركتينغ خاصني نمشي وندير مثلا جو دي نامبورط كوا، غادي نمشي عند اون انتربريز مثلا كي نوتيليز با مثلا لي زوتيل حاليا بحال مثلا فيسبوك ادز، بحال مثلا جوجل ادز،
في لي كومباني بوبليسيتير ديالها، كدير غير داكشي راك عارفين في الشارع ولا في لي زامبريمي سون ادريس اللي كيوصلوك للدار. هنا غادي توجد لهم ان بلوس. انت اون طون كيتيديون عندك واحد الالهام في الماركتينغ، تقدر انك تقول لهم بلا لي ريزو سوسيو حتى هما سي ان اوتيل بيرفورمون في هذه القضيه ديال لا كومونيكاسيون ماركتينغ. انت غادي توجد لهم اون كومباين بوبليسيتير، وغادي ديرها مثلا في فيسبوك ادز ولا في انستغرام، باش انك تفالوريزي ليماج دو مارك ديال هذيك لونتربريز. هنا كنهضروا على ان ستاج براتيك و tu as mis en pratique هادوك لي كومبيتونس اللي خديتي tout au long لا ليسونس ولا لا فورماسيون يونيفرسيتير اللي خديتي، وكتحطها اون براتيك اي كتحطها في هذاك لو ستاج اللي درتي. وهنا كتوجد في لو رابور ديالك بحال شي واحد تقرير ديال داكشي اللي درتي. حنا غادي نشوفوا لا ستركتور ديال لو رابور دو ستاج دو فان ديتود، غادي نشوفوا ان شاء الله في فيديو ان شاء الله جاي كيفاش كتبدا في الاول ريميرسيمون لو سومير لانتروداكسيون، كتهضر على ليطابليسمون داكوي شنو هي شنو هما لي ميسيون ديالها، من بعد كتشوف انت لي ميسيون اللي درتي في لونتربريز داكوي، ومن بعد عاوتاني كتشوف لا بروبليماتيك اللي عالجتي في هذاك لو ستاج، شنو لو بلوس الاضافه اللي عطيتي نتايا لديك لونتربريز، شنو هما مثلا الا ما قدرتيش انك دير ان ستاج براتيك، تقدر مثلا دير غير واحد لاناليز ولا واحد الفحص ديال هذاك لو سيرفيس اللي انت مرتبط به اساسا في لو سوجي ديالك. مثلا الا كنتي غادي دير لوجيستيك ولا لوجيستيك ولا جيستيون دو ستوك، مثلا غادي تمشي للمغازان وتشوف الناس كيفاش كيجيريو لو ستوك ديالهم في هذيك لونتربريز. هنا غادي تبازا على الملاحظه لاناليز اي لو دياغنوستيك. مثلا كيدير واحد العشوائيه في لو ستوك، انت اون طون كو ايتيديون في نابورت كيل فورماسيون خدمتي على لي ميثود دو جيستيون دو ستوك، مثلا باريتو ولا ا بي سي ولا اللي كان، غادي تمشيو توظفهم، ولا على الاقل تريكوموندي غادي توصف، غتقول لهم مثلا لو ستوك اي كاوتيك، ما كايناش اون جيستيون فريمون سيانتيفيك لو ستوك، وهذا الشيء كيطرح لينا بزاف ديال المشاكل، من بينها ان لي زارتيكل مثلا لي زارتيكل ما كتكونش عندهم واحد التتبع، ما كنعرفوهمش فين كاينين، كيكون ديما واحد ليكار اونتر لو ستوك ريال اي لو ستوك اللي كاين عندنا في اللوجيسيال ولا في ليكسيل ولا في لي دوني اللي عندنا، ديما كيكون ليكار. هنا pour remédier contre la situation, je vais proposer واحد لا méthode scientifique de gestion de stock telle que مثلا Pareto، وغادي تقول لهم ها مثلا لي زارتيكل اللي غادي نجيري هكا، ها لي زارتيكل اللي غادي نجيري هكذا. مثلا لا ميثود ا بي سي 80% غادي يكونوا هما لي زارتيكل اللي ما كيخرجوش، اللي كيخرجوا بزاف عاوتاني، وهكا غادي تمشي. يعني هكذا غادي تشرح هذاك لا براتيك اللي درتي في داك لو ستاج. وفي الاخر كتختم بواحد الخاتمه اللي خاصها تكون واحد لوفرتور سور ان اوتر سوجي، ولا سور مثلا واحد الاشكاليه واحده اخرى انك تقدر انك توظفها الا كنتي غادي تمشي وتكمل قرايتك مثلا في ان ماستر دو ريشيرش ولا سبيسياليزي، ولا حتى الا كنتي غادي تخدم في شي شركه في هذه القضيه ديال اللوجيستيك، وخصوصا في لا جيستيون دو ستوك. اذا اخواني غادي نمشيو لا ديفينيسيون دو رابور دو ستاج. Le rapport de stage vise à décrire les tâches effectuées، يعني خاصك تمشي وتوصف هذوك لي تاج اللي درتي. هنا فاش ديما كنقول لكم سي ان ستاج فونكسيونيل، سي ان ستاج اللي tu vas mettre en mesure و tu vas mettre en pratique هذاك الشيء كاع لي كومبيتونس اللي درتي. يعني ماشي ستاج غير ديال الملاحظه، انما ستاج براتيك effectué par l'étudiant durant quelques semaines باسي اون ميليو بروفيسيونيل، يعني كتعرف على سوق الشغل اولا. ديما لو ستاج سي اون كومبيتونس، سي اون اكسبيريونس زوينه بالنسبه للطالب، راه كيكتشف فيها سوق الشغل، كيكتشف فيها لونتربريز من الداخل، كيكتشف فيها داكشي اللي قرا تيوريكمون كيكتشفو اون براتيك، وكيشوف لي كا، ويقدر انه هذاك الشيء ديال التيوري يوظفو في هذاك لو رابور دو ستاج ديالو. اذا سي ان تريبل كونت روندو، واحد التقرير ديال ثلاثه د الحوايج
ديال الخدمه اللي درتي في هذاك لو ستاج ياك، وديال هذيك لونتربريز يعني لو ميليو بروفيسيونيل كي لا اكويي اللي رحب بيك ودخلك عنده باش دوز ستاج. يعني كتوصف ولا كدير تقرير على داكشي اللي درتي انت في ستاج، الخدمه اللي درتي، وعلى لونتربريز الفونكسيونمون ديالها كيفاش داير، وديك ليكسبيريونس اللي خديتي. راه ديما راه كيكون واحد الاستفاده كبيره، كتعرف ناس جداد، كتعرف دي ميثود جداد، كتعرف على لونتربريز ككل من الداخل كيفاش كتكون لا جيستيون ديالها، كيفاش كتكون، كتعرف على بزاف ديال لي كونسيبت انت ما كنتيش عارفهم، كتعرف على بزاف ديال الحوايج. المهم نتوما الا كنتو ان شاء الله غادي دوزو ستاج، كنصحكم انكم يكون عندكم واحد لوفيرتور ديسبري، وان شاء الله غادي نديرو فيديو وحده اخرى كيفاش انك تلقى ستاج، وكيفاش تتعامل مع لو ميتر دو ستاج، وكيفاش تتعامل مع لونكادرون ديالك، وكيفاش تخدم لو رابور دو ستاج ديالك كل نهار. يعني لا ستركتوراسيون دو رابور tout au long ديال لا ديوري دو ستاج. مثلا الا كنتي ليسونس بروفيسيونيل وعندك ان موا دو ستاج، راه خاصك في هذاك الشهر انك تغيز الامور ديالك، تنظيهم، يكون كل شيء واجد. وحتى لا ستركتور دو بي اف او ديالك، يعني كل نهار خاصك توجد ورقه وستيلو وتكتب فيها كاع داكشي اللي لاحظتي وشفتي في ستاج. ما تسناش من الناس اللي غادي يكونوا تما باش يعطيك لا بروبليماتيك ولا كذا، خاصك انت تلقاها لراسك، تلقاها عن طريق التحليل وعن طريق الملاحظه وعن طريق كيف قلت لك الفونكسيونمون ديالك في هذاك لو ستاج. وديما نصيحه من عندي لكم، انكم الا دخلتوا للستاج ما تربعوش يديكم وتسناو الناس يجيو يقولوا لكم واش بغيتي تخدم هادي ولا واش بغيتي دير هادي. تكون ديجا انت وجدتي ليطا ديسبري ديالك على واحد لوبجيكتيف. انا بغيت ستاج يكون في لا كونطابيليتي، انا بغيت ندير لا كونطابيليتي اناليتيك، غادي نمشي عند الكونطابل، غادي نمشي ندخلو ديريكت. استاذي انا بغيت لي دوكيومونطاسيون هنا بيان سور في حيت ما غاديش يعطيكم لي سيكري وكذا وكذا، في حدود المستطاع، وتوجد وتبين لهم بلي انا كباغي تخدم. وما تسناش هو يجي يقول لك عافاك هاك سيزي ليا هادي ولا دير ليا هادي ولا شنو هي هادي. سول، شد ورقه وسيلو، واحد البلوك نوت وسير لعندو وبقى تسول. الاستاذ بغيت نسولك على هذه المساله، بغيت نسولك على هذه الحاجه، بغيت نسولك على هذه، كيفاش كنديروا لهذه، شنو هي هذه، كيفاش كديروا مثلا لهذه. ديما كون تواق للمعلومه، وكون ديما فضولي ان صح التعبير، باش تقلب على المعلومه، باش ما جبدتي المعلومه اكثر، باش ما لو بي اف او ديالك ولا لو رابور دو ستاج دو فان ديتود غادي يكون il va être riche en information، وغادي تقدر انك تمانيبيولي هذيك لانفورماسيون كيف ما بغيتي. سي بون. اذا ليتيديون اوبسيرف كيف قلت لكم كيشوف، يعني كي اناليز سيونتيفيك، يعني غادي نديرو بزاف ديال الحوايجات. مثلا كنظن بانكم كلكم قريتوا لي زوتي داناليز او لا كيفاش كان اناليزيو لي سيتوياسيون. مثلا اناليز سوات، ستريت، ويكنس، opportunities and traits، يعني لي مناس لي كيفاش كنقولوا بالفرنسي، يعني لي فورس لي فيبليس et les opportunités et les menaces. هادي c'est un type d'analyse. كاين عاوتاني l'analyse بيستل، بوليتيكو، ايكونوميك، انفيرونمونتال، سوسيتال، يعني جميع المجالات كنديروا ليهم لاناليز لهداك ليطابليسمون ولا حتى هداك لو سوجي. نقدروا كاع نديروا ان اناليز ديال اناليز دو مايكل بورتر الا كتعرفوه، اللي هو كيشوف لينا لي فورس كونكورونسيال اللي كيدوروا بلونتربريز، لي كونكورون، la rivalité entre les firmes, la force de négociation ديال les fournisseurs, force de négociation ديال les clients. كاع هادشي كنخدموه وكناناليزيوه في لو رابور دو ستاج ديالنا. اذا كيف ما ذكرت لكم سي اون اكسبيريونس ريش، خاصك تاكزاميني واحد لو دومين بارتيكولير en fonction de votre sujet, en fonction de votre problématique. الا كان في الكونطابيليتي راه غادي تمشي للكونطابيليتي، الا كانت في سميتو
الا كانت مثلا في لو سيكتور بانكير غادي تمشي دوز في لا بنك، الا كانت مثلا في لونتربرونيا، الا كانت في لي كوبيراتيف داكشي ديال في ليكونومي سوسيال اي سوليدير. بزاف ديال لي دومين انت بوغ شاك دومين اللي اختاريتي انك تخدم فيه لو سوجي ديالك خاصك تمشي وتوجد ان ستاج في هذاك لو دومين وفي ان ايتابيسمون لي اون اديكواسيون مع لو سوجي ديالك. سمحوا لي بزاف على هاد الحاجه اللي كتافيشي ديما. المهم ما عليناش، حنا غادي نكملوا. الاهم عندنا اننا نستافدوا بغض النظر على المسائل اللي كيوقعوا. اذا كنعتذر مره اخرى على هاد لابو اللي كتخرج ديما. اذا الى بوتي ا ليتود اكسبيريمونتال يعني تجريبيه ديال واحد لو بروبليم دون لو رابور دو ريشيرش رونكونت، يعني هذاك لو بروبليم ولا لا بروبليماتيك اللي باغي تخدم عليها. مثلا غادي نخدموا على اون بروبليماتيك ديال ليفازيون فيسكال او ماروك. سي اون بروبليماتيك التهرب الضريبي، هذه سي اون غران بروبليماتيك. كيفاش الدوله انها تقدر انها تانسيتي لي زونتربريز ا اتر بلو ريسبونسابل انفير هادوك لي ديت اللي عليها بحال مثلا باش تخلص الضرائب اللي عليها، ماشي تهرب ضريبيا انما تخلص الضرائب ديالها. هادي سي اون بروبليماتيك خاصك تريتيها، يعني tu dois la traiter en fonction ديال une bibliographie وتشوف بزاف ديال الامور، يعني تونتوري لو سوجي انك تدور به من جميع الزوايا ديالو. سي بون. دابا غادي نعطيكم دي زيكزامبل ديال دي رابور دو فان ديتود. عندنا الاول، هاد الاول كيف ما كتشوفوا سي ان سوجي كيتعلق بلا بيرفورمانس اشا وكيفاش اننا نجيريو لي ريسك ديال لي زاشا. لي زاشا هما واحد لا فونكسيون تري امبورطونت في، سمحوا لي، لي زاشا هي واحد لا فونكسيون تري امبورطونت في لونتربريز، بحيث ان لونتربريز باش تنتج راه خاصها تشري لا ماتيير بروميير، تشري جميع الحويجات، تشري مثلا داكشي اللي غادي يخصها باش الخدام يكونوا مزيانين، تشري حتى الوراق، تشري جميع الحويجات اللي تقدر انها بور لو بون فونكسيونمون دو لونتربريز. بعض ديال الدراسات بينوا بان لي زاشا كيمثلوا تقريبا واحد 60% حتى 65% ديال الشيفر دافير ديال لونتربريز. راه سي فريمون غران، سي ان غران شيفر. اذا كاين بالفرنسي كومون بريمونير كونتر هاد لي ريسك ديال لي زاشا. مثلا شرينا شي حاجه كي ني با اديكوا، شرينا مثلا واحد لو ماتيريال اللي ما غاديش يليق لينا، ولا شرينا معطلين وكان عندنا ريبتور دو ستوك، هادو كاملين سون دي ريسك. اولا شرينا من عند واحد السيد ياك وبالعربيه تعرفت خلصنا وما ليفراش لينا السلعه، اولا شرينا من عند واحد السيد اللي خلصناه وقع هو في مشكل ما قدرش انه يوجد لنا هذيك لا مارشانديز. هادو مشاكل دي ريسك. كيفاش اننا comment on peut prémunir contre des risques. C'est une problématique. وكيفاش اننا بيلوتيو لا بيرفورمانس اشا، يعني انتونسيفيو اوبتيميزيو في لي زاشا ديالنا، يعني نشريو باقل كلفه ونشريو افيك اون تري بون كاليتي. هاد الطلبه داروا هاد لو سوجي بيلوتاج دو لا بيرفورمانس اشا اي جيستيون دي ريسك كا دون انتربريز دو بي تي بي، واحد لونتربريز ديال باتيمون ترافو بوبليك. Le thème tient diagnostic de transport routier des marchandises au Maroc, cas de SNTL. SNTL est la Société nationale de transport et logistique. هادو بغاو يديروا الدياغنوستيك ديال لو ترونسبور روتيي ديال البضائع في المغرب. سي ان تري بون رابور دو ستاج دو فان ديتود، حيت SNTL كتشارك بحال هكا باغمي لي ميور انتربريز اللي كيديروا لو ترونسبور روتيي في المغرب. يعني مزيان اختاروا بعنايه السطاج ديالهم اللي غادي يلائم الموضوع ديالهم ولا لا بروبليماتيك اللي غادي تكمن في لو ترونسبور روتي دي مارشانديز في المغرب. عندنا مثلا واحد لو ستاج واحد اخر، لو رابور دو ستاج ديال ليتود دو لا شين لوجيستيك، لو كا ديال لونتربريز دانون غنيه عن التعريف. عندنا لو ماشين ليرنين او سيرفيس دو لا بروتيكسيون كونتر لي ريسك بانكير. يعني هذا سي ان سوجي داكtualité. Le machine learning
كيفاش ان دوك لي روبو كيقدروا انهم يديتيكتيو لينا لي ريسك بونكير. مثلا اللي شفتو مؤخرا اللي كيروج بانهم اكتشفوا في لي غيب، يعني في لي غيشي اوتوماتيك، كاين الناس اللي كيديروا بزاف ديال لي تروك باش انهم يعرفوا لي زانفورماسيون ديال لي كارت، وهكذا يقدروا يشفروا لهم معلومات الشخصيه ديالهم، يقدروا يديروا effectuer des achats sur internet بلا ما يعرفوا الناس. يعني كيفاش نقدروا اننا نصنعوا دي روبو ولا دي ماشين ليرنين اللي يقدروا يديروا دي الغوريثم باش يديتيكتيو لينا لي ريسك اللي كيكونوا في لا بنك. نديرو ان كا دو بنك مثلا بنك الشعبي بي ام سي او كيف ما كان. ليسونسيال ان لو سوجي ديالنا خاص يكون اون اديكواسيون افيك لو ستاج ولا ليتابليسمون داكوي اللي غادي ندوزو فيها لو ستاج. كنظن بان الشرح كان زعما جي في لو تور دو لا كيسيون. الا كان عندكم اي تساؤل وضعوا لي لتحت. دابا غنتقلوا لو ميموار اولا مذكره التخرج بالعربيه. اي لو بلو جينيرال كنشوفوا ان سوجي تري زعما دون مانيير تري جينيرال. مثلا الا غادي نهضروا على لا لوجيستيك غادي نهضروا على لا لوجيستيك او ماروك، ايتا دي ليو اي بيرسبكتيف. شنو هو لو سيكتور لوجيستيك وكيفاش داير لو سيكتور لوجيستيك حاليا وكيفاش بغيناه منه انه يكون، وكيل سون يعني العقبات اللي موضوعين في التطور ديال هذا لو سيكتور. il est très théorique ماشي pratique بحال لو ستاج دو فان d'études. هذا plus théorique يعني il nécessite une bibliographie très riche كنتبازاو ماشي بالضروره اننا نديرو ستاج هنا لا في الميموار، عفوا ماشي بالضروري اننا نديرو ستاج، يكفي اننا نديرو لو تور دو لا كيسيون دون مانيير تhéorique. يعني نمشيو نكونسلتيو لي زوفراج نشوفو الناس شنو قالوا، وحنا ليسونسيال عندنا في الميموار. بغيت نشير لهذه القضيه انه ماشي المهم في الميموار اننا نجيبو الكاتب فلان فلاني شنو قال والكاتب فلان فلاني شنو قال ونبقاو نجمعوهم بجوج، هذا قال هذا وهذا قال كذا وهذا قال كذا. لا، خاص انت تقول اون توش. خاصك انت اون طوك كيتوديون في ليسونس ولا في ماستر وفي اي سيكل يونيفرسيتير مقبل على ان ميموار، خاصك انت تعطي الاضافه ديالك، الاضافه سيونتيفيك. هنا كيوجدوا الانسان ولا الطالب انه يكون عنده واحد لو سونس دو كريتيك، واحد الحس نقدي انفير هذيك لا بروبليماتيك ولا هذاك لو سوجي. الا كنا نهضروا على لي فينانس بوبليك خاصك انت توجد ليا انت كطالب راه قريتي تبارك الله وجدتي وقريتي حتى دي زوفراج وحدين اخرين، حيت لو ميموار نيسيسيت ان بوكيناج نيت. تقرا مزيان، تقرا دي زوفراج كتار، تقرا دي بوبليكاسيون في دي ماغازين يونيفرسيتير ولا سيونتيفيك. يعني توجد مزيان، تقرا مزيان وتقدر تهضر على هذا السوجي، ولكن خاصك ضروري توجد لا توش ديالك، البصمه ديالك، لا فالور اجوتي ديالك في هذاك لو ترافاي. هنا خاص يكون عندك لو سونس كريتيك. يعني غير باش نوضح لكم معلومه، ماشي في لو ميموار نجيبوا الكاتب فلان فلاني شنو قال والكاتب فلان فلاني شنو قال ونهضروا على لو سوجي دون مانيير فاغ، انما نجيبوا حنايا كطلبه نجيبوا الاضافه ديالنا. كنظن بان الحاجه مفهومه. هي راه سي با فاسيل، ولكن افيك ليكسبيريونس افيك لا ريشيرش، وحتى فاش كدير شي حاجه انت كتبغيها ما غاديش تلقى المشكل. غادي تهضر في هذيك الحاجه بواحد السهوله تامه وتقدر انك تعطي فيها. نرجع تاني للمثال، الا كدير داكشي اللي كتبغي غادي تبغي داكشي اللي كدير. السلام عليكم. اذا الحاجه التاليه سي اون اكسبيريونس بروفيسيونيل. لا، l'expérience professionnelle n'est qu'une illustration. يعني مثلا الا غادي ندوز ستاج ميموار وبغيت ندوز ان ستاج، سي كان اكزامبل، غير واحد ليكزامبل اللي نقدر نستدل به، ماشي مفروض عليا انني ندير ستاج. كيف ما قلت لكم سي تري جينيرال. سي بون. الا غادي نهضر مثلا على الماركتينغ ونهضر على لي زونتربريز، مثلا نهضر مثلا على الاس ا ار ال، هذوك لي زونتربريز صغار لي بي ام او اون جينيرال، واش كيستعملوا لو ماركتينغ ديجيتال. غادي ناخذ كاكزامبل واحد مثلا واحد لونتروتيان ديريكتيف درتو مع واحد لو ريسبونسابل
ديال اون انتربريز اون بي ام او. يعني هذاك لو ستاج اللي غادي ندير بوندون سيمين ولا جوج ديال السيمانات ولا شهر كاع، سي كان اكزومبل، غير واحد اللبنه في البناء ديال الميموار ديالك. اذا بالنسبه للميموار il concerne les formations fondamentales telles que licence fondamentale او لا ماستر دو ريشيرش. هادو كيكونوا ملزمين انهم يديروا ان ميموار لي ستركتوري ومبني على هاد القضيه. ولكن ما تنساوش انكم تطوروا واحد الحس نقدي اللي انكم تديروه. لا فالور ديما سول راسك، لا فالور اجوتي اللي غادي ندير، شنو هي الاضافه اللي غادي نعطي في هذا السوجي. سي بون. اذا il a pour but de faire progresser la connaissance en explorant un domaine peu connu. يعني انت غادي تاوغمونتي، غادي تطلع من لا كونيسونس ديالك، من المعارف ديالك الشخصيه في واحد لو دومين اللي قليل اللي عارفه، وحتى انت غادي تستافد بزاف. ولكن انت لوبجيكتيف ديالك انك تو بروجيت لا لومير، غادي تمشي و وتوضح اولا تبين للناس هذاك لو سوجي من وجهه النظر ديالك. اون ابوردون ان تيم سو ان انغل اوريجينال. انا فاش كنقول ان انغل اوريجينال يعني واحد الزاويه النظر جديده اوريجينال، وبالاحرى من عندك انت، تعطينا انت الحس النقدي ديالك envers هذاك لو سوجي. اذا il doit fournir un modèle d'explication et de compréhension à une question particulière. c'est bon. يعني غادي نمشيو ونوضحوا واحد لا كيسيون ونجاوبوا عليها، ولكن ديما n'oubliez pas le sens critique ديالكم. الحاجة التالية هي l'élaboration des modèles d'explication après examen des phénomènes sur le terrain. مزيان، يعني كتشوف بالعين المجردة لي فينومين اللي واقعين في المجتمع ديالنا، اللي واقعين في الحياة المعيشية ديالنا، وكنديروا ان موديل و اون ميثودولوجي دو ترافاي بور لي اكسبليكي. واش هادشي راه غادي نشوفو ان شاء الله اون ديتاي في ليلابوراسيون ديال ولا حتى في لا ستركتوراسيون ديال لو ترافاي ديالي لو بي اف او. واش غادي نستدل بان كيسيونير ولا غادي نمشي ندير ان اونتروتيان ديريكتيف. كنعتذر منكم الصراحه بزاف من هاد لو ميساج اللي كيطلع دابا. الويندوز ما راك عارفين بلا ويندوز 7 صافي راه اكل عليه الدهر. اذا كيف ما قلت لكم غادي نمشيو يا اما غنديروا ان كيسيونير. واش بعد اول حاجه غادي تسول راسك واش غادي ندير ان تريتمون دانفورماسيون كاليتاتيف ولا كونتيتاتيف. الا كان كاليتاتيف راه غادي ندير غير ان اونتروتيان ديريكتيف. ولكن الا كونتيتاتيف راه خصني نمشي ندير ان كيسيونير، والكيسيونير خاصو يكون بيان كونسو بيان ديتايي، ويكونوا فيه جميع لي كيسيون اللي غادي يقدروا انهم يجاوبوا لنا على الاشكاليه. هذاك لو كيسيون راه كيف كومون جو في لو تريتي افيك كي لوجيسيال. ان شاء الله راه موجد لكم اون اوتر فيديو اللي فيها كيفاش اني نخدم لو كيسيونير ديالي بار لو لوجيسيال سفانكس، كيفاش نتريتي لانفورماسيون ديالي، كيفاش ندير لاناليز ديال هذوك لي دوني، كيفاش نقدر انني نخرج هذوك لي دوني من الشكل ديالهم الحسابي او لا لي شيفر اون طونك مثلا دي كورب. كيفاش نقدر انا ندير ليكسبليكاسيون تريتي هذوك لي دوني ونروضهم باش نعطي واحد المعنى حقيقي ونعطي واحد الريزولتا سيونتيفيك للشرح ديال البروبليماتيك اللي غادي نخدم عليها. كلشي هادشي غادي نشوفو ان شاء الله بالتفسير وبالديتاي. حاولوا انكم تابوناو، غادي ناخذ لوبورتونيتي ونقولها لكم تابوناو معنا في لاشين وضغطوا على داك الزر ديال الجرس كيف ما كيقولوا باش توصلوا بجميع الجديد اللي غادي نحطو ان شاء الله في لاشين. ولا كان عندكم شي مشكل حاولوا ما امكن تطرحوه لينا في الكومونتير وان شاء الله نجاوبكم. وديما ما غنساش نقول لكم بانني في لاباج فيسبوك وجدت لكم بزاف ديال لي سوجي اللي تقدروا انكم مثلا تاخذوهم ولا المهم تخدموا عليهم، ولا على الاقل يبان لكم لي دي زيكزامبل كيفاش انكم تخدموا لي ميموار ديالكم ولا لو ستاج دو فان ديتود. دابا غادي نمشيو لي زيكزامبل ديال لي ميموار دو فان ديتود. عندنا ليكزامبل الاول حيت كيف ما قلت لكم سي ان سوجي تري فاغ ياك و تري تيوريك. مثلا لا كوبيراسيون سنتراليزي فرانكو ماروكان، لا ديسنتراليزي، اسمحوا لي هنا ديسنتراليزي، اعتذر
décentralisée. Je suis désolé pour cette faute. La coopération décentralisée franco-marocaine entre coopération au développement et diplomatie économique d'influence. يعني هذا c'est un sujet باغي واحد لا دوكيومونطاسيون كبيره. كنهضروا على جوج ديال الحويجات. كنهضروا على لو دومين ديال لا دبلوماسي، كنهضروا على توافقات ولا لا كوبيراسيون اونتر المغرب وفرنسا، وكنهضروا حتى على ليكونومي، شنو هما التداعيات الاقتصاديه اللي كتنتج عن طريق هاد لو رابروشمون اونتر المغرب وفرنسا. هذا سي ان سوجي كيف قلت لكم تري تيوريك تري فاغ، وهذا سي ان اكزامبل دو ميموار. و ça va nécessiter un travail net bien conçu. L'exemple الثاني هي مثلا la nouvelle route de la soie. Quelle perspective pour le continent africain؟ حنا كنعرفوا بان الشينوا ولا الصين هي en pleine extension، غزات العالم بالمنتجات ديالها، والاكثر من هذا انها بغات تحيي التاريخ ديالها، الامجاد ديال التاريخ ديالها، وبغات توجد واحد. الا كنتو كتسمعوا في التاريخ شحال هادي كانوا كي اكسبورتيو الحرير. الصين شحال هادي تاريخيا كانوا كي اكسبورتيو الحرير، وكان هذاك القوافل باش كانوا كيجيبوا المنتجات اللي كتحتاجهم الصين، وباش كيمشيو القوافل التجاريه اللي كانوا كيمشيو يصدروا بها هذوك المنتجات اللي كاينين في الصين، كانوا كيدوزوا واحد الطريق راه معروفه، كيدوزوا من الشينوا، كيدوزوا من شرق اسيا مرورا بشبه الجزيره العربيه، مرورا كذلك بالاوروبا حاليا، ومرورا بشمال افريقيا. دابا الصين اللي اون تران دو ريفورمولي هاد لا روت، وداروا بزاف ديال لي زانفيستيسمون، داروا طرقان، داروا دي زايروبور، دي دي زوتوروت، داروا دي تران ا غران فيتيس، بزاف ديال لي انفراستركتور باش انهم يحيوا مجددا هاد طريق الحرير الجديده. السؤال او الاشكاليه، شنو غادي تستافد القاره الافريقيه من هاد لا غوت دو لا سو؟ واش غادي يكونوا مبادلات تجاريه ما بين الصين وافريقيا؟ واش غادي يستافدوا دول جنوب الصحراء من هاد القضيه اللي كتبني الصين؟ يعني هادو اسئله اللي يقدر يجاوب عليهم الانسان في الميموار. هذا سي ان ميموار متعلق بالتجاره الخارجيه، متعلق كذلك بالدبلوماسيه، متعلق بليكونومي. كيف ما شفتوا سي بلو تيوريك، سي بلو فاغ، فضفاض شي شويه، وهذا هو الشكل عليه كيكون ميموار. لو سوجي الثالث هما مثلا لي استراتيجي اندستريال et la construction de la filière lait au Maroc. Portée et limite. هنا كنهضروا على لي استراتيجي اندستريال، كيفاش لا فيليير لي، يعني لي زونتربريز ليتي بحال مثلا سونترال، دانون، بحال مثلا كوباك، جميع هاد لي زونتربريز كيفاش ساهموا لينا في التكوين ديال لا فيليير لي في المغرب. غادي نهضروا على لي ليميت ديال قطاع الحليب في المغرب، وشنو هما لي زافونتاج اولا شنو غادي يكون في المستقبل. اذا هادو امثله ديال لي ميموار دو فان ديتود. الا كنتو بغيتو تعرفوا اكثر، بغيتو تشوفوا بزاف ديال لي زيكزامبل، رونديفو لا باج فيسبوك ديالنا اسباس يونيفرسيتير فضاء الجامعي، طابيوها في جوجل، انا نحط لكم اللين ان شاء الله في الديسكريبسيون. وكيف ما ذكرت لكم وكيف ما شرحت لكم، اللي عنده شي مشكل يطابي في دي كومونتير ان شاء الله، je vais le répondre. Merci pour votre attention et à bientôt.